السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعاده. النهارده ان شاء الله هنصور مع بعض حلقه جديده من برنامج ستوري اوف اناليسيس او حكايات في التحاليل الطبيه. هنكمل مع بعض سلسله الميكروسكوبيك اكزامينيشن الخاصه باليورين، وهنتكلم النهارده باذن الله عن الكاست او الاسطوانات. هنتكلم عنها بالتفصيل وهنعرف انواعها وهنعرف امتى بتظهر عندي في اليورين، وهنعرف كمان البروتين الرئيسي في تكوينها. فحلقه النهارده حلقه مهمه جدا، بس قبل اي حاجه لو انت اول مره تشوفني ما تنساش تعمل لايك للفيديو وشير للقناه وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. دون مقدمات طويله يلا ندخل في حلقه النهارده ونروح على السبوره. اول حاجه الكاست او الاسطوانات. الكاست دي في بروتين رئيسي المسؤول عن تكوينها. البروتين ده اسمه تام هورس فول. تمام كده، ده واحد من البروتينات القليله اللي الكليه بتفرزها وبتظهر عندي في اليورين. طيب شكلها ايه؟ قال لك شكلها شبه السيجاره، يقول لك سيجار شيبد. تمام كده. طيب الكاست دي عندي نوعين، يا اما سيلولار يا اما نون سيلولار. سيلولار هتبقى اربيسيس كاست، وايت بلاد سيل كاست، رينال ابيثيليال سيل كاست. تمام. طيب لو نون سيلولار قال لك هتبقى ويكسي او فاتي او هيالاين او جرانيولار. لازم اقول لك نوت مهمه جدا او ملاحظه مهمه جدا. خلي بالك لما نشوف كاست لازم نبص على البروتين، بس مش كل ما يكون في بروتين في اليورين يكون عندي كاست في اليورين. تمام. دلوقتي هنتكلم عن اشكال الكاست. بص كده معايا، الشكل بيختلف على حسب النوع. الهيالاين كاست شكلها ايه؟ قالك بكل بساطة شكلها متناسق وليها جانبين متوازيين ونهايتها مدورة. طيب حلو الكلام. طب الجرانيولار كاست قالك تشبه الهيالاين كاست زائد هتلاقي فيها جرانيولار محببة. تمام. طب الويكسي كاست بص بقى، قالك اسطوانية الشكل وشكلها اسموس ناعم جدا، كمان نهايتها مربعة، وخلي بالك بقى انها اكبر كاست في الحجم، يعني حجمها كبير جدا. طيب بعد كده الوايت بلاد سيل كاست قالك دي اسطوانية ونسيجها جواه وايت بلاد سيل. طب والاربسيس كاست قالك اسطوانية والنسيج جواها فيه ريد بلاد سيل. طيب الابيثيليال سيل قالك اسطوانية الشكل وبتحتوي على الابيثيليال، موجودة على الصفين، يا اما مترصصة بشكل متناسق او بشكل عشوائي. طيب بعد كده الفاتي كاست قالك اسطوانية الشكل فيها قطرات دهنية وفي الغالب بتكون من الكوليسترول. حلو الكلام. اخر حاجة عندنا اليست كاست والبكتيريال كاست. البكتيريال كاست قالك هي اسطوانية الشكل وبيبقى النسيج بتاعها فيه بكتيريا، يا اما كوكاي يا اما باسيلاي. اما اليست كاست اسطوانية الشكل وبيكون داخلها ايه؟ يست او فطريات. دلوقتي هنروح لاخر جزء في حلقة النهاردة وهنتكلم عن الدلائل المرضية لكل نوع من انواع الكاست. اول حاجة الهيالاين كاست قالك دي بشوفها في حالة المجهود العضلي، وكمان في حالة الحمى الفيفر، وكمان في حالة امراض الكلية الكدني ديس اوردر. طيب الجرانيولار كاست قالك بنشوفها في حالة الاجهاد، في حالة الرياضة اللي الانسان يكون بيلعب رياضة، كمان في حالة التهاب حوض الكلية والتهاب كبيبات الكلية. طب الويكسي كاست دي اسوأهم على الاطلاق. بص كتب لك ايه؟ end stage renal failure، يعني الكلية خلاص انتهت اتدمرت. تمام. طيب الفاتي كاست قالك بنشوفها في حالة النفروتيك سندرومي، وكنا شرحنا طبعا النفروتيك سندرومي بالتفصيل قبل كده. الوايت بلاد سيل كاست قالك بنشوفها في حالة التهاب حوض الكلية. الريد بلاد سيل كاست بنشوفها في حالة التهاب كبيبات الكلية. الابيثيليال كاست قالك بنشوفها في حالة الرينال تيوبولار دامج. دي كانت حلقة النهاردة في الكاست، أتمنى الحلقة تكون مفيدة. لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك للفيديو وشير للقناة وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. كان معاك كابتن أنسيس باي.